شخباركم؟ طبعا اليوم احنا حنسوي story عن اني وصديقتي. فقبل لا نبدأ الفيديو حطوا like واشتراك، ما نطول عليكم، يلا نبدأ. فاليوم من الأيام كانوا شاذنان وجنة يلعبون سوية، وبعدين يوم من الأيام جاهم حرامي، بس هو ضعيف وما يقدر ينقتل واحد قوي. ها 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 ها، اوف، اليوم هو أفضل يوم في العالم. اوف، هلا لقيت بنوتات، خلينا نروح اخطفهم. اول يوم بالعالم، انا هسه اخليهم شنو اول يوم. حلو بنوتات. ها ها، شنو عمو، شنو نحن اصلا ما نعرفك. انا ما اخطفكم بنوتاتي، بس تعرفون ليش لابسه اسود؟ لا لا المحرم، خوش مثل انتم صغار. عندي حلاوه لكم، تريدون تجون؟ يا عمو نريد، يا عمو نريد. هاكم عمو. نجح هذا الخطة، شلون غبيات. خليني اروح اخذهم. اي والله هذا المكان عجبني، مناسب لهم. يلا خليني اروح احط كل شيء هنا. okay حطيت كل شيء، وفي اليوم الثاني اذبح كلهن. يلا خلينا نروح اجيب باقي الاطفال، بس بالاول شغل نروح اخذ منهم المصاصة، بعدين اروح. يلا خلينا ناخذ منهم. اي خلاص منهم، هسه خليني اروح. خليني اقوم. ها؟ وين احنا؟ وش احنا هنا؟ وش ما عندي غفام وخطفنا. عاجل عاجل عاجل، شو والله عاجل، خلينا نروح. اكو بنوتتين مخطوفين، وامها دا تمشي تبكي، نحاول نلقاهم. لكن احنا خطأ، لكن احنا طلعنا بالتلفزيون مشهود، لان احنا خطفنا ولازم دي يشوفونا. يو شو اسوي؟ عملت عمو شنو دري؟ اصلا انت شنو اشتغلت حتى تخطفنا؟ شنو بقول شن؟ انا اكبر من شن. يلا يلا اليوم هو اليوم، لازم تروح تبيع عن شي وبعدين تعطيني اياهن. خوش تبيعن وتعطيني فلوس. خوش؟ ايش عمو شنو تستفاد من الفلوس؟ سكتي انت، يلا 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 روحوا يلا. okay عمو. يلا انا خلينا نوقف هنا على مال نجيب فلوس. شو شو؟ اوف شو اسوي؟ يلا خلينا نروح. من يشتري، من يشتري، تعالوا تعالوا، من يشتري. اوف جدنا ما حد يريد يشتري. شو اسوي؟ شو اسوي بعد؟ صارت الساعة 12 الهز، لحد الآن ما حد جانا. حسبالي هو اليوم أحلى يوم، طلع مو أحلى اليوم. شو اسوي بعد؟ يلا خلينا نروح لعمو، خلينا نشوف، خلينا نضرب ضربة نفس الزاد، خلينا نضرب ضربة شنو يريد. يلا خلينا نشوف، خلينا نروح. وش تريد؟ وش حروح؟ اوف شو هذول تأخران؟ يا عمو يا عمو، شو ما جبت الفلوس؟ وين تأخرتين؟ عمو صارنا هسه ساعة نبيع كيكة ولا كيكة وقطة، ما حد اشترى منا. تعال خليني اضربكم ضربة ما تشوفوها. ايش عمو تسوين هيك؟ احسن بعد يوم الثاني اقعدكم. خوش يا عمو، يلا روح نام. يلا انا حروح بيتي وانام، وانتم ناموا هنا. شنو هاي؟ يلا شو نسوي بعد؟ خلينا ننام. وانا باكر عندي ذكرى. شنو هي الذكرى؟ باكر اقول شو ونسوي هاي الخطة. خوش؟ okay يلا. نم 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 نم. عو عو عو. اوف، هو اليوم، هو اليوم. خلينا نروح نجيب الفلوس، لو شي يصير ما يصير. يلا الچان، قوموا الچان، اليوم هو شغل چان. يلا قوموا. ها عمو، اي انا قايمة. ها عمو، هم انا قايمة. يلا، مثل ما قلت چان تبغون شي وتروحون تعطوني فلوس، واذا ما جبتولي اضربكم قوي. okay عمو، okay عمو. انا هروح عمو، يلا هروح. يلا، مثل ما قلتي، شنو هي الخطة؟ الخطة اللي هي انا ادل عمي، بيت عمي، ابن عمي. ايه، انا حقوله انه كل شي صار okay، وبعدين ودي لي لبيتي. انتي وياي، انتي راح تروحي بال10، okay، وبعدين تروحين لبيتك، او لا تباتين يمي يوم واحد، لان امك تقبل يوم واحد. okay، يلا خلينا نروح لبيت عمك. يلا راح اروح، تتعبيني. okay، انا تبعك. ما جينا، هو هذا بيت عمك؟ متأكدة؟ اي متأكدة، راح اروح. دن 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 دن. ها عمي، شلون؟ ما شاء الله، شلونك؟ زين، شلون بوجهك؟ صدق شلون بوجهك؟ وطبعا جنة قالت كل شي، وبعدين العم انصدم وداهم لبيتهم. صديق؟ اي عمو، كل شي صار، حتى صديقتي هم تعورت بوجهها، بس أنا أكثر. ما يخالف، ما يخالف خالة، أنا هسه حوديك بيتك. يا عمو، عافية. يلا، وانتي أنا حوديك لبيت صديقتك، خوش؟ انتي بال10 تروحي. يا عمو، يلا حوديك. وبعدين راح البيت وتفاجأت الأم وقالت البنت كل شي، وبعدين هي قالت خلني أوخر دم منكم، وهسه وخرت دم منهن. يلا حبيبتي، لا تخافي، هسه هذا عمو راح يتصل للشرطي. okay خالة. وبعدين الحرامي دخل الشرطي، وبعدين تعصب كلش كلش. وبس، اللي هي هاي نهاية القصة. اللي تريدون اسوي قصة ثانية او قصص ثانية، حطوا like واشتراك. bye. صراحة كلش تعبت عليها guys، بمناسبة الى الشرطي. وبس، bye.